بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الدكتور محمد مهدي، ماجستير في المسرعات النووية، دكتوراه في الليزر، تطبيقات الليزر للبتروكيماويات. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن فرق بين الديسبيسمنت والديستانس. ديسبيسمنت يعني الإزاحة، تعتبر فيكتور كوانتيتي. يعني إيه فيكتور كوانتيتي؟ يعني كمية متجهة. كمية متجهة يعني ليها مقدار ماجنتيود وليها اتجاه دايركشن. زي ايه؟ كميه متجهه غير الديسبيسمنت. الفورس، القوه، كميه متجهه. يعني انا مثلا لو افترضنا ان انا عايز اثر بقوه مثلا 5 نيوتن على اللابتوب، اثر عليه 5 نيوتن في الاتجاه ده، ولا 5 نيوتن في الاتجاه ده، ولا 5 نيوتن في الاتجاه ده. لازم يتحدد الاتجاه للكميه المتجهه. الفورس اشهر كميه متجهه. الديسبيسمنت فيه اشكاليه بسيطه ان بيتلخبط فيها الطالب بين الديسبيسمنت وبين الديستانس. الديستانس يعني المسافه، والديسبيسمنت يعني الازاحه. المسافه هي البعد او المقدار اللي بيتحركه الجسم. يعني انا مشيت كده، وبعدين مشيت كده، وبعدين مشيت كده، وبعدين مشيت كده. ودي سؤال مشهور وبيجي في 3 مقررات في جامعه الملك سعود. بيجي في مقرر فيزياء 145، بيجي في مقرر فيزياء في الميد ترم الاول طبعا، بيجي في مقرر فيزياء 103، بيجي في مقرر فيزياء 101 لطلبه كليه العلوم. ده غير ان موجود في لطلبه جامعه البترول، جامعه الملك فهد البترول، غير انه موجود في جامعه الملك عبد العزيز، لان ده حاجه ايه، اليمنتري. يعني ده انترودكتوري كورس فيزيكس بياخدوا الطلبه على مستوى العالم كله، موجود في كل المسارات، طبيه وهندسيه وعلميه، كله. فالفرق اللي بين الديستانس والديسبيسمنت ايه هو؟ الديستانس زي ما قلنا المقدار اللي اتحركه الجسم. الديسبيسمنت هي البعد بين نقطة البداية ونقطة النهاية. هنشوف دلوقتي الفرق. طبعا كمية قياسية، يعني ايه كمية قياسية؟ يعني مقدار فقط. واشهر كمية قياسية معروفة في الدنيا هي التايم، هي الزمن. الزمن كمية قياسية. يعني بنقول مثلا ايه، الساعة 3:30. الساعة 3:30 شمالا ولا جنوبا ولا شرقا ولا غربا؟ طبعا لازم، مش محتاجين احنا الاتجاه في الزمن، لا في البريود لما يكون 3 ساعات، 3 ايام، 5 ايام، ولا في بوينت تايم اللي هو وقت محدد زي الساعة 2 الساعة 3. لو افترضنا ان جسم اتحرك من النقطة A الى النقطة B، ماشي؟ اتحرك من النقطة A إلى النقطة B. لو اتحرك من النقطة A إلى النقطة B ثم اتحرك من النقطة B إلى النقطة C، نفترض إن ده إيست شرق، وده نورث شمال، وهنا ساوث جنوب، وهنا ويست غرب. اتحرك كده، اتحرك شرقا بمقدار مثلا سي 20 أو 30 متر، وبعدين اتحرك شمالا بمقدار 40 متر. في الحالة دي اتحرك لغاية النقطة C. الديستانس المسافة اللي اتحركها from A to B then from B to C، يعني اتحرك مسافتين. يعني الديستانس هتساوي 30 زائد 40، يعني هتساوي 70 متر. الديسبيسمنت بقى الإزاحة من نقطة البداية لنقطة النهاية. من نقطة البداية يعني من هنا لنقطة النهاية، يعني الديسبيسمنت هي الخط الأحمر ده. دي الديسبيسمنت، حتى نسميها R. الديسبيسمنت R دي عبارة عن الايه؟ الهايبوتينيوس. يعني ايه هايبوتينيوس؟ يعني الوتر. الهايبوتينيوس بتحسب ازاي من فيثاغورس؟ الديسبيسمنت هتساوي AC اللي هي بتساوي R، اللي هي من فيثاغورس هتساوي السكوير روت، الجذر التربيعي ل 30 تربيع زائد 40 تربيع، اللي هي هتطلع 50 متر. دي 50 متر ودي 70 متر. شايفين الفرق؟ على فكرة الديسبيسمنت دي بنسميها دلتا اكس، والديستانس برضه بنسميها دلتا اكس. بس العبرة في ايه؟ العبرة في الايه؟ المبدأ في الحساب. الديستانس عبارة عن مقدار ما تحركه الجسم. الديسبيسمنت from the initial point to the final point، يعني من نقطة الانيشال اللي هي نقطة البداية لنقطة الفاينل اللي هي نقطة النهاية. أظن الكلام واضح. هل ممكن الديستانس تساوي الديسبيسمنت؟ ممكن في certain special case. For example
افترض ان الاي بي كان في اتجاه الشرق بمقدار 30 متر، ثم التحرك الثاني 40 متر ايضا في اتجاه الشرق 40 متر. في الحالة دي الازاحة هي المسافة دي كلها، يعني الازاحة 70 متر، دي الدلتا اكس اللي هي ديسبيسمنت. وهي نفسها الازاحه، المسافه الديستانس نفس المقدار 30 زائد 40. ولكن هل الكلام ده على طول؟ لا، دي حاله خاصه جدا. يعني في الغالب بتكون دايما الازاحه المسافه تختلف عن الازاحه في الغالب. يعني لو افترضنا مثلا ناخد حاله ثالثه، ان انا يكون عندي الجسم اتحرك في اتجاه الشرق بمقدار 40 متر، ثم رجع من الشرق للغرب بمقدار 10 متر. هنسمي دي A وهنسمي دي B. الازاحه عباره عن ايه؟ دي بتلخبط بقى. الازاحه الفرق بين نقطه البدايه ونقطه النهايه، يعني الازاحه هي المسافه دي اللي هي تعتبر الفرق اللي بينهم، اللي هي 40 ناقص 10 اللي هي بتساوي 30 متر. وعشان كده انا عايز اسال سؤال عملي الان، نشوف الناس اللي فهمت الكلام ده. لو انا بدات من هنا واتحركت في اتجاه الشرق 3 متر، فهتحرك كده 1 2 3 متر، وبعدين وقفت. الديستانس اللي انا اتحركتها قد ايه؟ الديستانس 3 متر مظبوط، والديسبيسمنت برضو 3 متر. تعال نعيد بقى السؤال مره ثانيه بطريقه مختلفه. لو انا بدات من هنا ومشيت 3 متر وبعدين رحت راجع 3 متر، يبقى المسافة اللي أنا اتحركتها قد إيه؟ الديستانس 6 متر، رحت 3 ورجعت 3. والديسبيسمنت، مين شاطر يقول الديسبيسمنت كام؟ طبعا الديسبيسمنت 0. السؤال ده بيجي في الميد ترم، بطريقة مكارة شوية، هقول لكم عليها. دلوقتي بيجي سؤال بقى، بيجي يا جماعة سؤال في الميد ترم الأول، بيقول لك جسم هتحرك على محيط دايرة، وبعدين يقول لك هنا السنتر بتاعها ماشي O، وبعدين يرسم لك قطر داخل الدايرة، والنقطة دي A والنقطة دي B. ويقول لك الجسم مشي from A to B. بيجي السؤال بطريقتين مختلفة. if an object moves from A to B on the circle showing, so its distance and displacement are respectively. عشان هو يديك في الترتيب هيديك الأجوبة distance and displacement، يعني القيمة الأولى للديستانس والقيمة الثانية للديسبيسمنت. طيب احنا هنحسب ازاي؟ طبعا بيكون مديك هنا الراديوس، بيقول لك كده، ويقول لك مثلا R اللي هو نص قطر الراديوس بيساوي مثلا 5. المثال هنا if an object moves from A to B ماشي on the circle showing على الدايره الموضحه بالرسم، so it is distance المسافه اللي اتحركتها and displacement are respectively بالترتيب هيكونوا ايه؟ طبعا الديستانس سهله، الديستانس اتحرك من A ل B على نص القطر ده، على نص الدايره دي، يعني نجيب المحيط ونحسب نصه، يعني الديستانس هتساوي 2 باي ار اللي هو السيركمفيرنس اللي هو المحيط divided by 2، يعني هتبقى باي ار فقط. باي اللي هي 3.14 والار اللي هي 5 ونحسب 3 5 4 5 ب 20 5 في 1 ب 5 5 1 6 وبعدين 3 5 15 متر،
دي تعتبر الديستانس. طب الديسبيسمنت، الديسبيسمنت يا جماعه قلنا الانيشيال والفاينل، ما يهمنيش بدأ فين وراح فين. الانيشيال والفاينل يعني ايه؟ يعني هو بدأ من ايه راح لبي. يبقى الديسبيسمنت عباره عن القطر بتاع الدايره. النص القطره 5، يبقى الديسبيسمنت يساوي 10 متر. دي الطريقه الصعبه، بيجيبوا السؤال بطريقه سهله في الغالب. ايه بقى الطريقه السهله؟ بدل ما يقول لي from A to B يقول لي move on the circle from A and come back to A again. لو مشي من ال A دايره كامله، في الحاله دي الديستانس تساوي ايه؟ تساوي 2 باي ار، يعني المحيط كله. والديسبيسمنت مين يقولها؟ الديسبيسمنت تبقى كام؟ تبقى 0، لانه بدأ من A ولف رجع ل A، فالانيشيال A والفاينل A، زي المثال اللي من شويه اللي هو هيبدأ من هنا ويتحرك 3 متر وبعدين يرجع 3 متر. الديستانس 3 متر زائد 3 متر، لكن الديسبيسمنت صفر. ليه؟ انا بدأت من هنا الانيشيال والفاينل هنا في نفس النقطة، وبالتالي الديسبيسمنت صفر. كده واضح الفرق بين الديستانس والديسبيسمنت؟ أرجو يكون واضح، ولو في أي سؤال يتكتب في الكومنت تحت وبرضه هنجاوب عليه إن شاء الله. خلاصة القول النهارده، خلي بالك ما تجيش في الامتحان لأن ممكن يغلط فيها. في طلبة شاطرين غلطوا الغلطة دي، إن لما يقول لك from A to B on a circle، شايفين on the circle showing، خلي بالك يعني بيمشي على محيط الدايرة، يعني ما مشيش هنا خالص. خلي بالك دي مجرد رسمه للتمويه للتشتيت عشان يشوفك هتفهم ولا لا. لازم تفهم الكلام. الاختبار يا جماعه اون انجلش، الاختبار بالانجليزي. الاختبار هيكون ان انجلش، يعني مش هتكون في كلمه بالعربي، مفيش ترجمه. ممكن حق الدكتور ما يترجملكش ولا كلمه، ممكن تلاقي حد يترجم لك، بس لازم تنتبه للموضوع ده. يبقى احنا عندنا هنا if an object move on a circle showing from A to B، ممكن يقول لي from A to B or make one round، عمل فول راوند يعني بدأ من A وانتهى عند A. لو عمل كومبليت راوند انتهى عند A، بدأ من A وانتهى عند A، يبقى الديسبيسمنت أهم نقطة عندنا النهارده في الدرس 0، والديستانس المحيط كامل. محيط الدايرة بيساوي ايه؟ بيساوي 2 باي ار. طب لو مشي من A ل B يعني مشي نص الدايرة، نص الدايرة يبقى 2 باي ار اللي هو المحيط مقسوم على 2، ده الديستانس. الديسبيسمنت هتبقى من A ل B. واضح الكلام؟